دابا في هاد الصيف الاخوان كتكون واحد الظاهرة خايبة شوية وناقصه بزاف، يعني كتلقى العائلات كيتبحروا في البحر وكتلقى واحد مهو الطوموبيل وكيلعب بها الرالي، وكاينين اطفال صغار، يعني كيكونوا اطفال صغار في الشاطئ. يعني الاخوان كاين بعض النوع اللي فيه العياقه، راه هادشي ديال الكواضات وديال الطوموبيلات راه ما خصوش يهود للشاطئ، يعني في كاينين الناس كيعوموا، يعني راه كيسبب لينا في الحوادث الاطفال. باش نهضروا logiquement الاخوان، هذاك الشيء عنده بلاصتو، يعني تكون واحد المنطقة اللي هي خاوية عادي يمكن لبنادم يمشي يمارس ديك الهواية ديالو. يعني هنا كنتمنى الرسالة توصل لهاد الناس هادو اللي كيهبطوا الطوموبيل ديالهم من البحر وكيبداو يلعبوا بها الرالي. شنو هي دي؟ شنو غنسموها؟ واش عياقه؟ واش شنو؟ واش ما كتحترموش الاخر؟ اطفال صغار كيتعرضوا للحوادث بالسبب ديالكم. شنو هو هادشي هذا؟ راه اللعب ديال الدراري الصغار، هذاك الشيء راه عنده المناسبة ديالو، مني كيكون الشاطئ خاوي هذيك الساعة جاي لعب فيه الرالي، ماشي حتى كتجي المناسبة ديال الصيف عاد بنادم كتولي فيه العياقه وكيبغي يعيق على ولاد الشعب. وهنا راه كنتمنى الرسالة توصل، والظاهرة راه كاينه وكنعيشوها بزاف الاخوان. سالينا وسالات الحفلة.